مثل ما نوه أخي العزيز علي سلمان غالي، هذه القصيدة وجدت في جيب رحيم قد ما جبناه إلى مستشفى الشوادر. أنا ميت شعر واتوسل الشيطان، يا شيطان شعري انقطعت أخبارك قبل كنك جحا وكل ساعة تدق الباب، ما أريد انشعر مر وخذ بسمارك. يا شيطان شعري الشاعر من يموت يتعطل فرض والكون يتدارك، أنا واثق عفت نروح لا رديت، يوم فراق وجهك يوم المبارك، ايش جنيت من الشعر لو سجن لو طعنات، ساعة صفوا يا ربع وعمر نتعارك. بس لحظات اريدك قبل لا اموت، بس لحظات محتاجك قبل لا تروح، اريد ارث غني وروح اقطع بحارك. يا صاحب غني ما عرفت حد الموت، وكتب اخر قصيدة من وهج نارك، كان القلم شظة والحبر نيران، الشهادة أكبر قصيدة تدوخ أفكارك، فنك مثله تكتب تقدر أنت تموت، فنك مثله تكتب تقدر أنت تموت، ظل دور ضعاف القوم تبرالك، غني دور ورق ما لقوا ما تاناك، غني دور ورق ما لقوا ما تاناك، كتبها وصعد بيها وما نزل جارك. غني والفقرة بيهم. غني والفقرة ظلت بيهم، وش وصيت؟ غني وصيت من ياخذ بثارك؟ غني كلش غني بس بعده بالايجار، من اللي بيهم شريف اللي يدفع ايجار. غني كلش غني خادم، غني والفقرة ظلوا بيهم، ايش وصيت؟ غني وصيت من ياخذ بثارك، غني كلش غني بس بعده بالايجار، غني ياه الشريف اللي يدفع ايجارك، غني ياه الشريف اللي يدفع ايجارك، يا اكبر حرامي بكت، يا اكبر حرامي وبقت كوم قلوب، رجع قلوبنا وبالموت نشارك، رجع قلوبنا وبالموت نشارك. واستميحكم عذرا، انا ما مستوعب الموقف، لكن بيتين اماشي قصيدة رحيم المالكي، ما بيهم شريف، ما نلقى الشريف اللي يدفع ايجارة، ما نلقى الشريف اللي يدفع ايجارة، انسفك دم العراق وضاع فجاره، اخذ صدره وعجز ذواق حتى الموت، اخذ صدره وعجز ذواق حتى الموت، ما ضمن ضحكت سنون من شارة. السلام عليكم.